بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة مصطلح العنف ضد المرأة، وانبثق منه مصطلح العنف الأسري. كنا بدأنا في الحلقة السابقة واتكلمنا على فكرة المصطلح نفسه، انه بيوظف لخدمة أغراض أخرى غير فكرة الضرب، لكن بنترك طبعا احنا مع نفسنا نفهمه بأنه الضرب، ويطلع قانون بعد كده حماية المرأة من العنف الأسري، واحنا متخيلين ان هو ان الراجل اللي بيضرب زوجته ونوافق على القانون ونمرر القانون، وبعد كده نفاجأ بقى التعريفات اللي مشمولة داخل هذا القانون. طبعا الخطوة الأولى ان يتم داخل الدساتير إدماج حاجة خطيرة جدا أثناء الدساتير ما بتتعمل، ان الاتفاقيات الدولية مصدر من مصادر التشريع. النقطة دي مهمة جدا، لأن المفروض ان المصدر الرئيسي للتشريع هو الشريعة الإسلامية، الدين الإسلامي، يعني بنتكلم على الدول الإسلامية. لكن الفترة اللي فاتت، السنين اللي فاتت كلها، كان في معارك طاحنة على ان تدخل الاتفاقيات الدولية كمصدر للتشريع، وكتير دول دخلت الجزئية دي، دخلت في الدستور، وبالتالي لما يجي بقى يسن القوانين داخل البرلمان، فهتبقى المصطلحات اللي هو بيدخلها هتستند إلى إيه؟ المرجعية اللي دخلوها في الدساتير، وهي مرجعية الاتفاقيات الدولية. مثلا موضوع العنف الأسري، احنا متخيلين زي ما قلنا ان هو ايه؟ ان هو الضرب والاهانه والبهدله، كلنا طبعا ضد هذا الامر، محدش فينا يقر، لا رجال ولا نساء. ولكن في نقطه، انه يوجد فعلا داخل اسر كثيره هذا الامر، في كثير من الرجال فعلا بيضربوا النساء وبيعاملوهم معامله سيئه، لكن مش كلهم. والطريقه في العلاج مش ان انا اعمل القانون اللي هنشوف دلوقتي ايه اللي هيدخل فيه، طريقه ان انا اعلم الرجال والنساء، لان في نساء برضو بيسيئوا التعامل ولا تحترم زوجها ولا تطيعه، فالاتنين محتاجين اعداد وتأهيل من الايه؟ من الشريعة الإسلامية، من الدين الإسلامي، مش من الاتفاقيات الدولية. طيب العنف الأسري يشمل ايه بقى؟ هنفاجأ بان العنف الأسري يشمل المهر. ايوه، مهر العروس. يعني ايه؟ هنلاقي تقرير طالع عن اليونيسيف. اليونيسيف ده يعني الناس كلها بتحب اليونيسيف، ما يعرفوش حقيقة اليونيسيف، ان ده الصندوق اللي عاملاه الأمم المتحدة، اللي بيدعم البرامج المخصصة للأطفال، اللي هم عاملينها للأطفال، مش بس زي ما بيعلنوا في التلفزيون انه بالأكل والشرب والأطفال المهجرين، ولا لا لا لا. اليونيسيف بيدعم فكرة الصحة الجنسية والإنجابية للمراهقين، مجازا هقول مراهقين، يعني أنا طبعا بعترض على هذا المصطلح، بس مجازا عشان الإشارة للمرحلة السنية. مثلا في المخيمات الآن بتاعت اللاجئين بيوزع اليونيسيف الأموال في مقابل أن يتم توزيع الوسائل منع الحمل على الشباب والبنات في السن الصغيرة دي، وممنوع الزواج. طيب اليونيسيف مطلع تقرير عن العنف المنزلي أو العنف الأسري. بيقول إيه بقى؟ تعد طقوس الزواج وبين قوسين المهر، ومعناه ثمن العروس، برايد برايس، ثمن العروس، واحدة من أهم العوامل التي تسهم في استمرار العنف المنزلي. دي طلاسم بقى. طيب إيه العلاقة؟ ففي تقرير آخر بيقول إيه بقى؟ نفس التقرير بيقول بند آخر، يعني المشكلة هنا أن المرأة بمجرد أن توقع على عقد الزواج فإن الزوج له الحق اللامحدود في الاتصال الجنسي مع زوجته، لذلك فإن بعض الدول قد اتجهت لسن تشريعات ضد الاغتصاب الزوجي. إيه ده؟ فهنا معنى الكلام إن هو بيعتبر إن عقد الزواج الشرعي اللي ربنا عمله لحفظ حقوق الزوجة قبل الزوج، والمهر اللي ربنا سبحانه وتعالى فرضه كحق للزوجة، ويعني يعتبر تكريم ليها، اعتبروا ثمن للعروس. يعني كأن وفقا لتفسير الكلام ده ان بيجي الراجل ويمضي العقد مع الأب ويدفع الثمن زي ما يكون بيشتري شيء، وده يعطيه هذا الحق، يعطيه الحق اللامحدود في الاتصال بزوجته،
واعتبروا هذا الامر انه حق العلاقه الشرعيه بين الزوجين اغتصاب زوجي. شوف التلبيس ابليس يعني، سبحان الله يعني، واللعب بالكلمات وبالمصطلحات. وبالتالي من هذا المنطلق اعتبروا ان المهر هو ايه؟ عنف ضد المرأة، وانه ثمن لشراء المرأة، وبيطالبوا بإلغاء المهر. والنسويات بقى، المنظمات النسوية اللي شغالة، وكلاء الأمم المتحدة زي ما قلنا قبل كده، بيعملوا بقى فعاليات وأنشطة، ويجوا بقى يقول لك المهر واعتاق رقاب النساء. دي واحدة من النسويات يعني، هي كمان ست بقى، فهي يعني مش عايزة المهر ده، بتعتبره يعني كأنه اشترى المرأة، يعني كأن ده تمن المرأة. وبتقول ايه في الكلام بتاعها، وللأسف منشورة على يعني موقع مشهور ومعروف جدا. بتقول بحسب الرواية الدينية، واحدة من العلمانيات اللي هم لا يعترفوا بالدين يعني، حسب الرواية الدينية، ما تقولش حسب الدين لأنه بالنسبة لها لا يمثل شيء، فإن المهر يعتبر تكريما للمرأة، ده في الرواية الدينية تكريما للمرأة، ويستحق لها بمجرد العقد الصحيح على المرأة والدخول الحقيقي بها. ده بحسب ايه في كلامها الرواية الدينية. ها طب هي بقى برواية الحاجة دي، ولكن بإعادة النظر في موضوع المهر وتفكيكه وتحليل السياق الذي وجد به، نلمس النظرة المادية البحتة للمرأة وتسليعها. تسليعها يعني تحويلها إلى سلعة. شوف الكلام الملتوي. يعني هو دلوقتي لما في الغرب ايه اللي بيحصل؟ في الغرب بيحصل انه بدون لا زواج ولا بتاع، واحد ماشي كده شاف امرأة عجبته، ممكن يديها مثلا 20 دولار ولا يعزمها على العشاء ولا اي حاجة، وياخدها يستمتع بيها، وبعد كده يرميها تاني في الشارع. ده مش تسليع، ده مش تسليع. لكن الزواج الشرعي وضمان حق المرأة، مهر المثل، يعني ليها مهر المثل، يعني البنات اللي زيها بياخدوا مهر ايه، وليها مهر المثل. وهذا الامر ده يعتبر ايه؟ تسليع. فطبعا يعني بنشوف الطريقة اللي فيها بيتم فيها ايه؟ سلب حقوق المرأة حق ورا حق. حق المهر يعتبر ايه؟ يعتبر تسليع. طيب، وعنف طبعا. عدم التساوي في الميراث، ده قصة بقى تانية، ممكن يعني أتوقع يعني في ناس متخصصين في الموضوع ده، ممكن يتم إن هم يجوا يكلمونا في الموضوع ده، موضوع الميراث، لأنه مش اختصاصي، لكن بشكل عام يشاع إن المرأة على طول الخط بتاخد نصف الذكر. لا، ده في حالات محدودة جدا، هم 3 أو 4 حالات فقط إن المرأة بتاخد نصف الذكر، لكن في 30 حالة المرأة تاخد زي الذكر أو أعلى من الذكر، أو قد ترث المرأة ولا يرث الذكر. حالات كتيرة جدا. فتسطيح الموضوع إن المرأة بتاخد نصف الذكر ده علشان يغيروا القانون، لأن أصلا إنه الأخ والأخت، يعني الأخ مجبر إن هو يصرف على الرجل، يعني على زوجته وعلى أمه إذا احتاجت، وأخته إذا احتاجت. فحتى لو هو أخذ ضعف أخته، فالفلوس اللي هياخدها كلها هتتصرف على النساء اللي حواليه، بما فيهم أخته نفسها اللي ورثت. هي غير مكلفة أن هي تصرف من الميراث بتاعها، وإنما هو اللي مكلف. وبالتالي هي هتحط فلوسها في البنك مثلا أو تحتفظ بيها، مش هتصرف منها حاجة شرعا، هي غير مكلفة، عايزة تصرف براحتها يعني. والرجل هو اللي عليه يصرف. فبعد شوية الضعف اللي هم بصلوا فيه ده هيتصرف بالكامل على الأم والزوجة والأخت إلى آخره. وتلاقي اتفاقية السيداو منزلة بند بيقول: تتخذ الدول الأطراف جميع التدابير المناسبة للقضاء على التمييز ضد المرأة، كي تكفل لها على أساس تساوي الرجل والمرأة، لا سيما في الاستحقاقات الأسرية. وكلمة الاستحقاقات الأسرية برضو هم حطينا كلمة مطاطة، زي ما قلنا الحلقة السابقة اتكلمنا على النهايات المفتوحة، ان استعمال نهايات مفتوحة وكلمات مطاطة عشان يقدروا زي الوعاء كده نحط فيه كل شوية حاجة. فهم حاطين وعاء اسمه الاستحقاقات الأسرية، بحيث كل شوية يعبوا فيه حاجة من ضمن الأشياء موضوع الميراث. ده معنى ان التساوي في الميراث.
طيب بعد كده عنف أسري، العلاقة الزوجية الخاصة جدا ومقدمتها بغير الرضا التام للزوجة، ودي هم بيعتبروها اغتصاب زوجي. ومطلعين تقرير ان في حاجة اسمها شعبة الارتقاء بالمرأة في الأمم المتحدة، عاملين مؤتمر عن العنف ضد الطفلة الأنثى. اتفقنا الطفلة الأنثى دي يعني الفتاة من سن البلوغ حتى 18 مصرين ان هي تبقى طفلة وممنوع تتزوج، لكن ممكن تعمل علاقات. ف مطلعين تقرير بيقولوا ايه: زواج الصغيرة يعبر بها من مرحلة لا تمارس فيها العلاقة إلى مرحلة تمارس فيها العلاقة غير المحمية مع شريك أكبر منها، وهو ما يعرضها بشكل أكبر للإصابة بالإيدز، وأن نسبة الإصابة في الفتيات المتزوجات، شوفوا بقى التدليس يعني، نسبة الإصابة في الفتيات المتزوجات تعلو على نسبة الفتيات اللواتي يمارسن العلاقة مع شركاء في نفس أعمارهم بدون زواج. يعني الإيدز ينتشر بين المتزوجين أكتر من غير المتزوجين. طبعا هذه التقارير فاقدة تماما للمصداقية، ويتم التلاعب. معروفة أن أي حد عايز يطلع نتيجة معينة هينقي عينة معينة يبحثها ويطلع النتيجة، فيقول أنا اشتغلت على عينة 200 300 500، هو منتقي هذه العينة انتقاء يعني تحيزي مش انتقاء عشوائي، وطلع النتيجة اللي هو عايزها. فقالت النتيجة قال إن العلاقات غير الشرعية انتشار الزنا فيها، الإيدز فيها أقل من الزواج لأنه علاقة محمية. طبعا كلام فاضي، لكن طبعا بيدور كله حول استخدام وسائل. تقرير منظمة الصحة العالمية حول العنف الجنسي أن واحدا من أهم عوامل الخطر بالنسبة للمرأة من حيث تعرضها للاعتداء الزواج. يا سلام، يعني هم شوف بيبين لنا ايه لما يجي يتكلم على العلاقات غير الشرعية يديها القدسية ويديها الحماية ويديها كل التبجيل والاحترام ويعتبرها حقوق إنسان. أما يجي يتكلم على الزواج يديه كل المهر بقى تمن العروس. العلاقة بين الزوجة وزوجها وزوجته لو هي غير راضية تماما اغتصاب. من أهم عوامل الخطر بالنسبة للمرأة الزواج، بينما العلاقة غير الشرعية دي علاقة آمنة. ايه الكلام ده؟ ليه الشيطان يعدكم بالفقر؟ ما هي نفس الفكرة، تشبيه الزواج بأنه عنف، لأنه ده الفكر النسوي الراديكالي اللي بدأ اللي دخل الأمم المتحدة، زي ما هنوضح بعدين، انه بيعتبر العلاقة بين الرجل والمرأة هو علاقة فيها قهر للمرأة، وهم ضد تماما هذه العلاقة. وبما ان الزواج هو المجال اللي بيمارس فيه هذا الامر بما يرضي الله عز وجل، فلازم نحاربها ونحارب الزواج ونعتبرها شكل من اشكال العنف، وندخل نقنع النساء ان هم لا ده اسمه ايه، ده اسمه اغتصاب. وكمان مكتب المفوض السامي لحقوق الإنسان في الأمم المتحدة بيعتبر أنه العلاقة أو المقدمات لهذه العلاقة من قبل أي شخص بغض النظر عن علاقته بالضحية، ده تقرير عامله المفوض السامي لحقوق الإنسان، بغض النظر عن علاقته يعني كان زوج أو غير زوج. فطبعا طيب اوكي في الغير الزوج معروف ان ده والعياذ بالله اغتصاب او زنا، لكن بين الزوجين ده يعني الرسول صلى الله عليه وسلم قال في بضع احدكم صدقه، يعني يؤجر الانسان لانه بيعف نفسه ويبتعد عن الحرام. لكن الامم المتحده بتقول لا، ده اسمه حتى المقدمات اسمها ايه برضو عنف. طب ده ربنا سبحانه وتعالى في القرآن قال ايه؟ نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله. فلا، منظمة الصحة العالمية ما يعجبهاش الكلام ده، وبتقول إن هذه المقدمات المرفوضة عنف جنسي. فهنصحى الصبح نلاقي الزوجة بترفع السماعة وتشتكي زوجها بارتكاب بتهمة الإيه
والعياذ بالله الاغتصاب والتحرش إلى آخره. وده سر اهتمامهم الشديد بأن يبقى فيه. وطبعا في لغط شديد جدا أثير الشهور اللي فاتت حول إيه، يعني الناس كلها مصدومة، يعني إيه اغتصاب زوجي، يعني إيه اغتصاب زوجي؟ أصلا ما فيش حاجة اسمها اغتصاب زوجي، لا شرعا ولا قانونا، طالما في عقد زواج بين الطرفين. ولكن هذا مصطلح اخترعته الأمم المتحدة والنسويات اللي بيصيغوا هذه الاتفاقيات علشان تجريم الحلال وإباحة إباحة الحرام وتشجيع الحرام، حتى ينصرف الشباب عن الزواج الحلال ويتوجهوا نحو العلاقات المحرمة. وده سبيل من سبل هدم الأسرة واستئصالها. شكرا لكم، ونكمل إن شاء الله في الحلقات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.